هذه الأبيات إهداء لابن العم الغالي الأستاذ والأديب عبد الله بن معيض المجيولي المشرف العام على المغترة سابقا. أقول: هلا يا مرحبا بضيوفنا في حفل أبو سلطان، أرحب بالضيوف ومن حضر في حفلته عاني، انفاعي من عتيبة للكرم والمرجلة عنوان، يبا يشهد على ما أقول هالقصين وداني، خدم موروثنا الشعبي وتشهد ساحة الميدان، صفوف الملعبة تشهد وفارس كل ميداني، بمر فيصل بن خالد معزبنا رفيع الشان، تبى تشهد لها المغترة اللي شانها شاني، أبارك له وباسمه نرفع التقدير والعرفان، لكل اللي حضر شكري وتقديري وعرفاني، وبن مستور نومس عزوته والنعم بك حيلان، لي طريت القصير ذايع صيته كحيلاني، ووقفة نخبة الشعار وقفة ترجح الميزان، وصفى الأصوات اللي رجح في كل ميزاني. وسلامتكم، محسن الزيادي.